السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها السادة الكرام، لقد قمنا بزيارة جامعة مطلع العلوم السلفية قسمها الخاص للبنين عن طريق الفيديو السابق، وفي هذا الفيديو نشاهد إن شاء الله قسمها الخاص للبنات. وها أنا موجود أمام الباب الرئيسي لقسم البنات بجامعة مطلع العلوم السلفية، وهذا حارس الباب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. افتح الباب، بارك الله فيك. وهذا مراقب هذا القسم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. وعليكم السلام. هذه خادمة تعمل في داخل هذا القسم، وهذا مبنى السكن لطالبات الجامعة رقم 1. وهذا مبنى السكن لطالبات الجامعة رقم 2. وهذا مبنى الفصول الدراسية للطالبات. والآن ندخل مبنى الفصول الدراسية، وأمامنا هذه الفصول الدراسية، وهذا الفصل لطالبات الدبلوم بعد المرحلة العالمية. وهؤلاء طالبات السنة الأخيرة للمرحلة العالمية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وهذا الفصل لطالبات السنة الأخيرة لمرحلة الثانوية. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والآن أمامنا مبنى يشمل دورين. الدور الأرضي فيه مطعم وهو خاص للبنات، والدور الأول فيه مسجد وهو أيضا خاص للبنات. وهذا كما تشاهدون منظر داخل المطعم الخاص لقسم البنات. والآن نحن في مطبخ الجامعة، وهؤلاء الطباخون يطبخون وجبة العشاء. شكرا لكم على حسن مشاهدتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.